بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي مشاهدي قناة الأثر الكبير، أهلا بكم في حلقة جديدة. هنتكلم النهاردة عن موضوع مهم طبعا في حياة المصريين القدماء. القناة متخصصة في شرح الآثار المصرية، الحضارة المصرية، التاريخ المصري القديم، فبالطبع إن احنا بنتكلم عن كل جانب من جوانب أجدادنا المصريين القدماء. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا واستخدمه المصري القديم بطريقة واسعة. يعني المصريين القدماء استخدموا الموضوع اللي هنتكلم عنه النهاردة بطريقة كبيرة جدا وكان مهم في حياتهم طبعا، وهو المراكب والسفن في مصر القديمة. طبعا المصريين القدماء اخترعوا المراكب والسفن منذ زمن بعيد، ودي كانت حاجة كويسة جدا. احنا عارفين المصريين القدماء هم أصحاب الاختراعات، وانا قلت قبل كده ان كل حاجة في حياتنا موجودة دلوقتي كانت من اختراع المصريين القدماء. المصريين القدماء هم الذين أناروا للبشرية أو أناروا للعالم حاجات كتير جدا، وتوصلوا إلى حاجات كتير جدا جدا جدا، ومنها بالطبع المراكب والسفن. احنا بنستخدم المراكب والسفن لحد دلوقتي في حياتنا، والمراكب والسفن استخدامها كتير وردت في القرآن. طبعا الفلك وردت في القرآن كتير، من قوم قبلينا كتير استخدم المراكب والسفن، وطبعا المصريين القدماء بالطبع ان من هذه الأقوام واستخدموا المراكب والسفن حتى أن وصلتنا، وطبعا استمرت صناعتها في مصر القديمة على مدار كل العصور إلى نهاية العصور الفرعونية، إلى أن سلمت الحضارة المصرية جميع اختراعاتها للبشرية، وبدأنا في العصور الحديثة. بالطبع أن اختراع المركب أو السفينة كان هام جدا بالنسبة للمصريين القدماء، لأن المراكب بالطبع أن المصريين القدماء استخدموها منذ أقدم العصور بسبب وجود نهر النيل عندنا. احنا عارفين أن مصر بها نهر النيل يشقها في الوسط من الجنوب إلى الشمال، وفي سواحل البحر المتوسط، في سواحل البحر الأحمر. بالطبع ان احنا يعني عندنا سواحل كتير، عندنا مياه كتير، فبالطبع ان لازم من استخدام المراكب والسفن. المركب طبعا بدأها المصري القديم في الأوائل، وكان يعني بيستخدمها لأغراض كتير. يعني نشوف دلوقتي ايه الأغراض اللي تم استخدام المراكب والسفن فيها. من أهم الأسباب اللي استخدمها المصري القديم استخدم فيها المراكب، أو الغرض منها كان من إنشاء المراكب هو مساعدته في التنقل. كان بيستخدمها المصري القديم، بيستخدم المركب أو السفينة في التنقل من مكان إلى آخر، سواء داخل البلد أو خارجها. يعني يمكن يمكن وصلت إلى السودان، المراكب في النيل وصلت إلى السودان مثلا وبلاد أفريقيا وما إلى ذلك. طبعا المصريين القدماء المصري القديم كان بيستقل المركب من مدينة إلى مدينة، مثلا من الجنوب من أبيدوس إلى طيبة إلى منف، يعني أماكن كتير في مصر القديمة. فبالطبع أن كانت مهمة المركب مهمة هامة جدا في حياة المصريين القدماء. بعد كده أن المراكب دي أو السفن ساعدت المصريين القدماء في نقل الأحجار زي ما احنا عارفين، يعني ساهمت في بناء الحضارة المصرية القديمة. احنا قلنا قبل كده لما كنا بنتكلم عن بناء الأهرامات وبناء المعابد وما إلى ذلك، قلنا أن في بعض المصريين القدماء جابوا حجارة من جهات مختلفة، وكانت طبعا كتير منها بيجي عبر نهر النيل عن طريق المراكب. فساهمت المراكب بالطبع في بناء الحضارة المصرية القديمة. يمكن يذكرني من عصر الدولة القديمة الملك سنفرو مؤسس الأسرة الرابعة، يعني يمكن كان لديه أسطول من المراكب، أسطول بحاله، يعني عشرات من السفن. طبعا الملك سنفرو معروف انه كان ارسل اسطول الى بلاد الشام، سوريا ولبنان، لجلب خشب الارز من هناك. فبالطبع ان هذه المراكب او السفن الكبيرة كانت يعني تبحر عبر البحر لحد شواطئ طبعا سوريا ولبنان، وتحضر من هناك طبعا الأخشاب اللي كان بيحتاجها. أيضا الملكة حتشبسوت، وإحنا عارفين الملك سنفرو في الدولة القديمة، الملكة حتشبسوت في الأسرة 18 في الدولة الحديثة. أيضا كانت رحلات بلاد بونت، وكلنا نعرف الموضوع ده، رحلات بلاد بونت من مصر إلى جنوب أفريقيا، إلى سواحل أفريقيا في الجنوب. طبعا
دي كان لها أسطول كبير الملكة حتشبسوت من السفن، وكانت الملكة حتشبسوت يمكن ملكة كانت عملت يعني انفتاح تجاري كبير بين مصر ودول أفريقيا وخاصة دول الجنوب، وطبعا بلاد بونت هناك اللي ربما تكون القرن الأفريقي أو الصومالي وما إلى ذلك، وطبعا لجلب البخور والعطور والحيوانات وما إلى ذلك. يعني التبادل التجاري كان كامل، وده كان كله عن طريق السفن والمراكب. يعني أقدر أقول أن المصريين القدماء يعني توسعوا في صناعة المراكب والسفن، توسعوا بطريقة كبيرة جدا جدا جدا. برضو من الاستخدامات البسيطة للمراكب والسفن كانت تستخدم للتنزه، فكانت لرحلات مثلا رحلات التنزه من هنا إلى هناك، يعني عبر نهر النيل مثلا وما إلى ذلك. يعني كانت تستخدم أحيانا، وأحيانا كانت تستخدم أيضا للصيد. يعني كانوا المركب يستخدم للصيد سواء في البحر، يستخدم وخاصة في نهر النيل صيد الأسماك وما إلى ذلك. فكانت المركب لها استخدامات عديدة جدا جدا جدا، وخدمت الحضارة المصرية خدمة كبيرة جدا جدا. وطبعا معظم المراكب زي ما احنا عارفين كانت تصنع من الأخشاب المختلفة، يعني كتير من أنواع الأخشاب المختلفة، وكانت طبعا يعني تصنع بطريقة جميلة جدا اللي هي اللصق أو تعشيق الأخشاب بعضها ببعض عن طريق يعني رابط من الأخشاب أيضا زي مسمار كده، وكانت تربط بالحبال من نبات الحلفة أو من حاجات من النباتات وما إلى ذلك. فكانت تربط ربط جيد، وكانت يعني في الحقيقة أن هي تصنع بطريقة جميلة جدا جدا جدا. كذلك استخدم المصري القديم المراكب في الناحية الحربية والسفن في الناحية الحربية. يمكن لحد دلوقتي طبعا احنا عارفين البحرية لحد دلوقتي يعني تستخدم طبعا السفن في بلاد كتير، مثلا البلاد المطلة على الشواطئ البحار أو الأنهار طبعا بتستخدم في الناحية الحربية. يعني نقدر نقول أن المصريين القدماء عندما ابتكروا أو اخترعوا السفن طبعا كان ده يعني تطور كبير جدا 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 في حياتهم، وكانت مهمة جدا. يعني مثلا وصلنا من حياة المصريين القدماء في الحقيقة يمكن مراكب كتير. لو اتكلمنا عن المراكب اللي وصلتنا طبعا مراكب كتير جدا. أيضا هناك نوع من المراكب المصرية القديمة أو السفن اللي هو مراكب الشمس. احنا عارفين يمكن أشهر مراكب الشمس هي يعني مركب خوفو. احنا عارفين ان تم اكتشاف حفرتين بهم مراكب كبيرة أو سفينتين كبار طبعا بجوار الهرم الأكبر في منطقة الجيزة. يمكن أول واحدة تم اكتشافها بواسطة الدكتور كمال الملاخ الأثري المصري الكبير سنة 1954، ودي كانت يعني نقلة كبيرة جدا، لأن احنا عارفين الملك خوفو يرجع لعصر الدولة القديمة الأسرة الرابعة، يعني ما يقرب من 3000 سنة قبل الميلاد. والمصريين القدماء اخترعوا هذا المركب الكبير جدا اللي احنا شفناه طبعا وكل الناس شافته. تم عمل متحف لها مخصوص، وطبعا يتم نقلها إلى المتحف الكبير يعني في مكان كبير جدا جدا جدا، يعني مركب كبيرة جدا، سفينة بحالها. طبعا دي كانت تستخدم، مراكب الشمس كانت تستخدم في الأغراض الدينية، لأن احنا عارفين أن الملك كان يبحر بها كل حاجة في حياة المصريين القدماء كان الدين أحيانا بيتدخل فيها. يعني كانت مراكب الشمس دي علشان الملك يقلد في الحياة الأخرى الإله رع الذي يشرق في الشرق اللي هو قرص الشمس، يشرق في الشرق ويغرب في الغرب، فعشان الملك يمر بالرعية أو يقلد الإله رع، عشان كده سموا هذه المركب مركب الشمس، عشان الإله أو الملك بياخدها يمر بها على الرعية. يعني هم كانوا بيعتقدوا ذلك، عشان كده كانوا بيحطوا مراكب الشمس حوالين المقابر بكتير. يعني يمكن لقينا منها مراكب دهشور مثلا في منطقة دهشور، مراكب الملك سونسيرت اللي كانوا في المتحف المصري. بعد كده عندنا مراكب متحف خوفو، وعندنا يعني مراكب كتير مراكب الشمس اللي كانت تستخدم لأغراض دينية. طبعا احنا لقينا نماذج كتير لمراكب موجودة من حياة المصريين القدماء يمكن من عصور يعني الدولة القديمة، وبنلاقي وانا قلت مركب خوفو الكبيرة الضخمة دي، وطبعا مرورا بالدولة الوسطى الدولة الحديثة. يمكن يذكرني ان مقبرة توت عنخ آمون تم العثور على 35 أو يمكن أكثر من 35 نموذج لمراكب في مقبرة توت عنخ آمون. كانت نماذج صغيرة، نماذج كبيرة، اعتقادا منهم ان هي تنفع الملك في الحياة الأخرى. نماذج يعني بسيطة، لأن احنا عارفين مقبرة توت عنخ آمون كانت صغيرة، يعني 3 حجرات،
عشان كده يمكن تم صناعة نماذج لهذه المراكب اعتقادا منهم أن الملك عندما يستيقظ في الحياة الأخرى فيكون يعني يقرأ تعاويذ من كتاب الموت وما إلى ذلك، فتتحول هذه المراكب إلى مراكب كبيرة تنفع الملك. برضو من الحاجات الموجودة عندنا أو شفناها وعصرناها نماذج مراكب الدولة الوسطى. يمكن مجموعة كبيرة من مراكب الدولة الوسطى من مقبرة ميكتراعو وغيره يمكن تم العثور عليها في مناطق مختلفة ترجع منها يعني ما هو كان يستخدم للصيد. يعني يمكن في مركبتين كانوا بيستخدموا لصيد الأسماك بطريقة جميلة. يعني هذه المراكب كانت تستخدم لصيد الأسماك والشبكة والسمك موجود جوه. يعني مصر القديم كان يجسد يعني الشيء تماما بالضبط. وطبعا كانت هناك مراكب تستخدم للحج مثلا في أبيدوس وذهاب إلى الأقصر ويعني نقل الموتى كمان ونقل أثاث الموتى من البر الشرقي إلى البر الغربي. يعني أقدر أقول أن المراكب والسفن كانت بتستخدم بطريقة واسعة جدا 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 في حياة المصريين القدماء. يمكن أكتر حاجة استخدمها المصري القديم في حياته هي المراكب والسفن، لأن كان يعني بيعمل بها يعني حاجات بيشتغل بيها في حياته، بيروح في أغراض كتيرة في حياته. وزي ما أنا قلت طبعا كان على رأسها الأسطول بتاع الملك سنفرو من الدولة القديمة إلى بلاد الشام، وطبعا حملة حتشبسوت إلى جنوب أفريقيا وبلاد جنوب أفريقيا والصومال وشواطئ البحر الأحمر وما إلى ذلك. وكانت تستخدم في التبادل التجاري، كانت بتستخدم بطريقة واسعة، ودي طبعا حاجة كانت كويسة جدا جدا جدا. يمكن المصريين القدماء هم اللي اخترعوا أنواع كتير من المراكب والسفن، وطبعا كل حاجة في حياة المصريين القدماء كانوا بيسيبوا لنا منها حاجة. يعني احنا عرفنا ده من المراكب اللي طبعا وجدناها في المقابر وفي المعابد وما إلى ذلك. ولولا اعتقاد المصري القديم في الحياة الأخرى زي ما أنا قلت، وإن الحاجات دي كانوا بيحطوها في المقبرة، يمكن إحنا كانت جوانب كتير يمكن غابت عننا في حياة المصريين القدماء. لكن لحسن الحظ إن المصريين القدماء كانوا بيعتقدوا في الحياة الأخرى، فكان كل حاجة في حياتهم لازم يجيبوا منها حاجة يحطوها في المقبرة، علشان الإنسان لما يصحى مرة أخرى في الحياة الأخرى ويقوم يلاقي كل حاجة حواليه زي ما كان في الدنيا بتاعته. عشان كده إحنا اكتشفنا أو لقينا كل هذه الآثار وعرفنا كتير من جوانب أجدادنا الفراعنة. في نهاية الحلقة إحنا نكون النهاردة ادينا فكرة عن بناء أو عن اختراع السفن والمراكب في مصر القديمة، وشفنا أنواعها وشفنا أهميتها كانت ازاي والأغراض اللي تم استخدامها فيها.